قوة النوم الخفية، استثمار في نفسنا. وده سؤال يمكن بيلمسنا كلنا. عمر حد فينا صاحي من النوم حاسس إنه تعبان أكتر من قبل ما ينام؟ يعني نايم 8 ساعات كاملة بس قايم العقل مرهق والتركيز ضايع. يا ترى إيه السبب؟ السبب إن القصة اللي بنعرفها عن النوم ناقصة حتة مهمة. الحقيقة مش بس في عدد الساعات، لأ، الموضوع أكبر من كده بكتير. النوم ده جودة وتوقيت واستعداد. وهنا بقى هنفك شفرة إزاي نحول النوم ده لأقوى سلاح للنجاح. طيب خلينا نبدأ بالتشخيص الأول. ليه بنصحى فاقدين الطاقة؟ شوف، التكلفة أقدر بكتير من مجرد إحساس بالتعب. العقل المرهق بياخد قرارات أسوأ، بيخلي أعصابنا مشدودة طول الوقت، وبيسرق مننا التركيز والشغف، ودي تكلفة بنعيشها وبندفعها كل يوم. لكن هنا بالظبط المعادلة بتتقلب. النوم مش مجرد فترة راحة سلبية وخلاص، النوم هو سلاحنا السري. اللي بيحصل في مرحلة النوم العميق دي حاجة كده أشبه بالمعجزة حرفياً. ده الوقت الوحيد اللي المخ بياخد فيه فرصة يعمل لنفسه عملية تنظيف كامل من السموم ويرتب الذكريات ويظبط الهرمونات ويعمل ريستارت كامل للجهاز العصبي. يعني عملية صيانة شاملة للمصنع كله بتحصل كل ليلة. وعشان كده الناس الناجحة بتبص للنوم بشكل مختلف تماماً. كتير منهم بيعتبروا إن أهم قرار بياخدوه في يومهم مش في الشغل، لأ، ده قرار النوم نفسه، لأنه هو اللي بيحدد جودة كل القرارات اللي هتيجي بعده. يبقى لازم نلعب اللعبة دي بقواعدها الجديدة. وأول قاعدة عشان نكسب، لازم نكسر أكبر خرافة عن النوم، فكرة إن ممكن ننام في أي وقت، المهم نكمل 8 ساعات. الكلام ده مش دقيق خالص. جسمنا ده شغال بساعة بيولوجية دقيقة جدا. في فترة معينة كده ممكن نسميها الفترة الذهبية للنوم العميق، بتبدأ من 10 بالليل لحد 2 الفجر. في الساعات دي بالذات بيحصل أقصى إصلاح للمخ والجسم وأعلى إفراز لهرمونات النمو. أي نوم بره التوقيت ده جودته بتقل بشكل كبير جدا. شهادات كتير من ناس محترفين غيروا مواعيد نومهم وبدأوا يناموا بدري، والنتيجة كانت مدهشة. قالوا بالنص: إنتاجتنا زادت من غير ما نزود المجهود. السر كله طلع في التوقيت الصح. طيب إيه اللي بيمنعنا ننام في التوقيت الصح ده؟ الكل على طول بيتهم القهوة، بس العدو الحقيقي حاجة تانية خالص. العدو الحقيقي هو شاشة الموبايل. الضوء الأزرق اللي طالع منها ده بيعمل خدعة كبيرة قوي في المخ، بيخليه يفتكر إننا لسه بالنهار. الخدعة دي بتوقف فوراً إفراز هرمون النوم الميلاتونين، والنتيجة إيه؟ إننا بنكون نايمين بعينينا بس، لكن عقلنا بيفضل صاحي. والحل بسيط بشكل صادم: 60 دقيقة بس، ساعة واحدة من غير شاشات قبل النوم. خطوة واحدة بس أثبتت إنها بتؤدي لنوم أعمق بكتير، طاقة أعلى عند الصحيان، ومزاج أفضل طول اليوم. وده بيوصلنا لمفهوم أقوى وأهم: طقوس ما قبل النوم. الناس اللي أدائهم عالي مش بيرموا نفسهم على السرير فجأة، لا، بيبقى عندهم طقوس بتهدي العقل والجسم، زي إنهم يخففوا الإضاءة عشان يبعتوا إشارة للمخ إن اليوم خلص، يقروا من كتاب بدل الشاشة، يعملوا تمارين تنفس عميق عشان يهدوا الجهاز العصبي، والأهم من كل ده يفرغوا الأفكار اللي قلقاهم على ورقة. النقطة الأخيرة دي بالذات مهندسين وأطباء كتير أكدوا عليها. لما بنكتب اللي شاغل بالنا قبل ما ننام بننام أسرع، كأننا بالظبط بنخرج القلق ده من عقلنا ونحطه على الورق. وطبعا الأكل والشرب ليهم دور كبير. القاعدة بسيطة خالص: نتجنب المنبهات قبل النوم. يعني بلاش قهوة بعد العصر، بلاش وجبات تقيلة أو سكر. البديل هو المشروبات المهدئة أو وجبة خفيفة. الموضوع مش حرمان، هو مجرد تنظيم ذكي. وآخر خطأ شائع لازم نتجنبه هو استخدام السرير في أي حاجة غير النوم. السرير لازم يكون مرتبط في عقلنا بالراحة بس. لما بندرب مخنا على كده، الاستجابة للنوم بتبقى أسرع وأعمق. ودي الخلاصة اللي بتغير كل حاجة. النوم مش كسل، النوم استثمار. العائد على الاستثمار ده فوري وقوي جدا: تفكير أوضح، طاقة أعلى، تركيز حاد، وعقل أهدى. كل ده بيبدأ من الليلة اللي بنقرر فيها ننام صح. لازم نعيد تعريف نظرتنا للنوم. هو مش وقت ضايع أو علامة من علامات الكسل أبداً. النوم هو استثمار في نسخة بكرة من نفسنا، استثمار في الشخص اللي عايزين نكون عليه الصبح. السؤال دلوقتي هو: يا ترى هنستثمر في نفسنا إزاي الليلة؟